جيناكم بالحسب ونسب. أين هو العريس؟ أنا لا أراه. كيف بنتي؟ هذا هو العريس. أين هو؟ أنا هو، أنا هو. قولوا عريس. نقولوا عريسة هذه مالا هذه. وقدامك بتخرجيني من رحمة ربي. أين هو ال pâtisserie؟ جبنا معنا الملفاي تاكليو. قولوا عريس. ها بنيتي يضربوك بعينه. مهبولة هذه الطفلة. سوف أستعمل الخريطة. على راك ديري كيماك علاه؟ ها بنيتي راهم مسحرينك على الزواج. لا أسمعكم. ها بنتي احنا جينا نخطبك لوليدنا. لا أسمعكم. انتي طرشاو. خلاص الطفلة مش تسمع، هبلت صاي. أين هو العريس؟ أين هو؟ والله دقيقة ما نزيد هنا وتحزن عليا ما استنى يا استنى، ما تقلقيش، روحي تشوف نفهمك. ربي يشافيك يا بنتي. نوض تروح ونوض، هذه قميش مرة هذه. أين؟ يا ودي ما تقلقش، ارجع تشوف نفهمك، ارجع. أين هو؟ أين؟ الو. الو، وشو كبده؟ على بالك باللي اليوم جاو يخطبوني؟ وين تجي تخطب؟ وينتها؟ ما تقلقيش، اقعدي ما تقبليش حتى نجي انايا. حسنا، صح. وال pâtisserie اللي جابو خلي لي حقي، دوك نجي قيسي ولي متاقه، صح؟ حسنا. اي صح، دوراتي حلواتي، صح، احبك.